السلام عليكم. المرة دي حبيت أخدكم المتحف المصري أوريكم أكتر تمثال بحبه فيه، أكتر تمثال بيدل فيه على الرومانسية والحب الصادق في مصر الفرعونية. من 4500 سنة سنة الجميلة ذات الجسم الجميل المتناسق تزوجت من سنب القزم. بصوا معايا على سنب، هتلاقوه قافل ايديه ومربع رجليه، لكن هتلاحظوا ان حجم ايديه ورجليه صغيرين بالنسبة لحجم راسه، ودوت نتيجة لمرض التقزم. على الرغم من ان سنب جميلة وعلى الرغم من ان سنب قزم، إلا إنها بتحبه جدا. عرفنا ده من خلال مسكة إيديها لدراعه، ومن خلال حضنها ليه بدراعها التاني. سنت وسنب خلفوا ولد وبنت. الولد هتلاقوه لونه غامق زي لون باباه، علشان يقولك إن هما بشرتهم غمقت نتيجة لتعرضهم للشمس كتير بسبب شغلهم مع عملهم. أما البنت فزي مامتها لونها أبيض، وذلك لأنهم قاعدين في البيت متستتين هوانم، ما بيتعرضوش للشمس كتير، فمحافظين على لون بشرتهم الفاتح. من ذكاء الفنان اللي نحت التمثال ده هتلاقوه خلى سنب مربع وقافل ايده، وخلى ابنه وبنته موجودين تحت رجله، علشان ما تقدرش تلاحظ بسهولة الفرق ما بين حجم جسم مراته الطبيعي وحجم جسمه الضئيل نتيجة لتقزمه. يا رب تكون قصة حب سنت وسنب عجبتكم. تعالوا المتحف زوروه، هتلاقوه مليان بحكايات وتماثيل جميلة. أشوفكم في حلقة تانية وقصة ومعلومة جديدة. سلام عليكم.